تعالوا معنا اليوم يا شباب، بدنا نعمل من أحلى وأزكى الطبخات إلي، وبشكر زوجتي العزيزة إنها تعلمت تسويها من أمي. الحمد لله يا شباب، فزنا واحدة. بلش بشوية رز وحط عليه مية مغلية. بتجيب كوسة، حاول تجيب كوسة صغير. طبعا هون مبين إنهم كوسة كبير، بس لو بحطهم بإيدي أنا مبين إنه كتير صغير. وطبعا حسب وضع الكوسة اللي جايبها منقيم إحنا القدام واللي ورا. طبعا في بعض الناس بالعيلة هاي، ما بدي أسمي أسامي، بحب باذنجان محشي برضه. أنا صراحة ما باكل هذا بالمرة، ما بعرف ليش سووا لي إياه، ما حدا منا باكله. المهم، وهون بتبلش تقور الكوسة. طبعا لما تقور الكوسة بدك تكون يعني شيف فظيع، طباخ عظيم، لأنه بدك تقور اللي يكفي تحشي فيها الأغراض اللي هي الرز واللحمة والشغلات هاي. بس بدك تخليه شوية من الكوسة مشان ما تروح تقور وتحفرها وتعمل خزق تاني يخرب لنا هالكوسة، يبطل كوسة محشي، يصير أنابيب كوسة. المهم بتخلص كل الكوسيات وبتسوي نفس الاشي مع الباذنجان. إذا عندك باذنجان، في ناس بحب يحط فلفل حار وفلفل أخضر، احنا عادة بنحط فلفل اخضر، ما بعرف ليش. زوجتي العزيزة حاولت تسوي هون باذنجان، اظني في حدا من عائلتها طلبه، ما راح اسمي اسامي اليوم، بس اكيد هي مكيفة انه سوينا الباذنجان. المهم، بتقور الباذنجان، بتجهز الاغراض اللي هي اللحمة، هيها ممتازة، تحطها مع الرز، لحمة مفرومة طبعا. زي ما دائما بنحكي، بنحب احنا نحط 25% دهن باللحمة تكون. زدت عليها الملح وبلش افرك فيها لحتى تخلص. تقدر تحط فيها السبع البهارات او بهارات مشكلة، اي نوع من البهارات اللي بتحبوها. اذا بتحبوا الحار ضيفوه هلا، اذا ما بتحبوا الحار ما في مشكلة، احنا ما بنحب نحط الحار هلا، بنحب نحطه بعدين. بعدين تستعملوا بودرة خضرة مجففة، هي الفيديو على اليمين فوق. واخر اشي فلفل اسود. وبلش حرك ومزج بهاي المواضيع، ومزمز على تحريك اللحمة مع ايش، مع الرز. في ناس بيحبوا يحطوا رز اكتر، وناس بيحبوا يحطوا لحمة اكتر. بنفع التنين صراحة، كله ممتاز. اذا حابب تكون هاي الوجبة نباتية ما تحط لحمة، اذا حابب تحط حابب ما تكونش نباتية حط لحمة، امشي فيها. يمكن يتغير وقت الطبخ شوي صغيرة، بس مش راح يتغير بشكل كتير. لما تحشي الكوسة، هاي لكل الزوجات العزيزات واللي عم بطبخوا، ما تمسك اصبعك وتحشيه زي كأنك بدك تسوي قنبلة ناسفة. بدك اياها هاي عادي الواحد يقدر ياكلها، اذا بتعمل هيك راح ينفجر ايش الكوسة لما ينطبخ، فدير بالك. طبعا راحت سرقت من شافتني عم بمشي ومعي شوية بندورة، سرقت لي اياهم، قالت لي هات لهون خليني استعملهم. هدول بتمسك البندورات وبتحطهم زي ما تقول عم بتحط الغطا لكل وحدة من ايش هدول الكوسايات، وبنطبخه بيكون زاكي لانه اصلا رح نستعمل مرقة المي. هون بتجيب رب البندورة مع مي مغلية، وبتزيد عليها شوية ملح، بزت ملح هيك ممتاز. اذا بتحب تحط كمان هدول الخضار المجففة ممتاز. هذا بدل المكعبات اللي بنستعملها، فهيك احسن، وهاي عضوية وبتعملها بالبيت، وارخص وافضل للصحة، ما فيها حافظات ولا بدي اقول لكم مقرصنات، بس مش عارف شو القرصان اللي بيسوي لك اياه. قصدي احكي لكم مسرطنات، ما فيش فيها مسرطنات. المهم تمسك هدول طبعا بعيد عنكم ان شاء الله. هاي الشغلات بتمسك كل الكوسيات والباذنجانات، بتحطها بطنجرة وتبلش تطبخ فيها، بتخليها يعني لفترة كويسة كتير، على ما تشوف انها طبخت تقريبا ساعة على حم متوسط. هلا اللي قورناه الكوسة، بدال ما تكبه وتروح ما تسوي اشي فيه، امسك طنجرة، حط شوية زيت، شوية بصل، شوية ملح، واطبخها على نار هادية. شو بدنا نسوي فيها؟ بدنا نسوي لب الكوسة. هاي برضو طبخة لحالها، اذا بتحب تمسكه وتطبخه. هون في كتير ناس بيحبوا يعملوها هاي تغميس مع الخبز، وزاكي كتير، تتغدى تتعشى عليها او تاكل تاني يوم. شوية بابريكا، شوي فيها طعمة الفلفل، مش ضروري يحرق، زي ما قلنا من قبل بتقدر تحط اشي بيحرق بعدين، ما فيش اشكالية، حرك فيها. هلا انا بحب اكل هاي الطبخة بهاي الطريقة. في ناس بيقول لك
يا ابو الشباب انت ليش عم تعمل الحكي بالعكس؟ بمسك الكوسة بفتحها، بجيب مرقة الكوسة بحطها بالنص، بعدين بجيب لب الكوسة بحطه فوقيه. بعرف الكل حكي لي احنا ليش قورناه يا شباب؟ انتم ما فيش مجال يعني، كولو دوقه بعدين ايش اشكرني. زدت عليه شوية ملح شوية فلفل، خذ لك لقمة وادعي لنا بدعواتك، لانه من اذكى الطبخات رح تاكلها، خاصة لما تحط البندورة اخر اشي فيها. وهيك يا شباب بنسوي الكوسة المحشي على طريقتنا، وصحتين يا شباب.